واحد الفيديو ديال وزير في حكومتنا هرد الشتاء انجاز حكومي، وقال لك ضعفنا الواردات المائية في ظرف شهرين. تجاوزنا من 2018 كانت فقط 4 مليار و800، 2019 و20 كانت 3 مليار و300 الى اخره، و2021 22 كانت فقط 1900 مليون متر مكعب، اي مليار و900. باش نقول لكم بان ضاعفنا النسبة بكثير من المتوسط ديال هاد 7 سنوات. دابا هاد نزار بركة اللي هو والحكومة دايرين بحال عزيز مصر، من النهار جاو وشفنا معاهم غير البقرات العجاف، حتى النهار قربوا يمشيو بحالهم عاد غنشوفوا السبع السيمان. وبمجرد ما قال اخنوش غيمشي في حاله، الحمد لله الشتا ما بقاتش باغية توقف. ويجي دابا هاد الوزير تاع حزب الاستقلال يبغي يرد الشتاء انجاز حكومي ويقول لك راه الشتاء اللي طاح في 7 سنوات ضاعفناها في شهرين. واش الشريف اش غتضاعف؟ واش عارف اش كتقول ولا غير كتقولوا؟ ايوا ملي قدرتوا تضاعفوها، علاش ما وقفتوش الشتاء تبقى طيح غير بشوية باش ما يغرقش الشمال والغرب؟ هادشي علاش كنقول لكم هذه حكومة مصمكه، ما يعرفوا يهضروا، ما يعرفوا يخدموا، ما يعرفوا يفسدوا.